بربي نحب نوصل اللي الشمال الغربي راهو اطارات كفء، راهو ينجم يسير حتى هو يساهم في اللي احنا توانسة واللي احنا موجودين في خريطة تونس ومانيش عبد. ديما كل ما نسمع الشمال الغربي، هاي قافله للشمال الغربي، هاو الشمال الغربي ما يلقوش ما ياكلوا، ما يلقوش ما يلبسوا، ما يلقوش ما يشربوا. لا، عندنا خيراتنا، عندنا كل شيء. شبيه الشمال الغربي كيف وكيف الساحل، كيف تونس، كيف صفاقس، الكل معناها عنده برشا حاجات ينجم يعملها كل شيء. وماناش للتهميش. يا ناس اسمعونا، لا لتهميش الشمال الغربي، لا لتهميش اداراته، لا لتهميش مكتسباته. رضا المرابط، مدير عام مساعد شركة تنمية استثمار الشمال الغربي. Bon، توا اليوم معناها نعيش في وضع نتاع الاطارات والموظفين نتاع الشركه. اليوم عملوا وقفه احتجاجية بهدوء ولبسوا الشارات الحمراء. معناها كان احتجاجهم ما هوش مادي، اللي متاكد منه اللي خلال نقاشي واحد معهم ما هوش مادي، ما طلبوا حتى شيء مادي. كل ما في الامر انه طلبوا معناها يعيشوا توا في معناها وضع انه الادارة العامة توا او المدير العام مساعد المدير العام، الرئيس المدير العام، عفوا، الرئيس المدير العام سي طاهر بن حتيره انه ما هواش يباشر في العمل نتاعو. معروف مباشرة معناها هي من قواعد معناها الحوكمة والحسن التصرف donc احنا ناكده لك سي منذر انه احنا القرار نتاع التسمية نتاع سي طاهر في البداية معناها وقع من وزارة الماليه، من السيد وزير الماليه، في بداية جويلية 2011، وبعد تعدى القرار هذا على مجلس الادارة لكي يصادق عليه، واحنا تقبلنا القرار هذايا بالرغم من بعض الشوائب اللي حامت حول العملية في البدايه، باعتباره معناها سي الطاهر كان هو مدير عام الديوانه، والحقيقة صارت له صعوبات، وكان ثم هنا في الجهة بعض القراءات معناها عملية التسمية هذه في الجهة plutôt. والحقيقة معناها وقع قبلناه وحطيناه معناها في وضع مريح وعملنا له petite réception سي طاهر هنا في الصدينو في تقريبا 17 جويلية او 16 جويلية، وحطيناه الحقيقة في وضع مريح وعلى اساس نبداو نخدموا على رواحنا. الحقيقة معناها اللي الموجود انه عملية التواصل كانت ضعيفة جدا، ضعيفة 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 الحقيقه، سواء كانت مع الاطارات سواء كانت مع المؤسسة بيدها. الحضور نتاعو كان ضعيف جدا. هذا اللي مش ما عندي من هذا الموجود، ما وقفش. وهذا الحقيقة معناها نتوجه بالشكر يعني ومولادي وبناتي معناها من الاعوان تاع الموظفين تاع الاداره، خدموا تاع المؤسسه، معناها خدموا معناها بتفاني. انا نقول لك ال معناها المجهود اللي بذلناه اثمر في 2011 وحتى التو في بداية 2012 مشاريع ولا مصادقات ومساهمات. والله تو معناها نجم نقول اكثر حتى من 2010 ومعناها ممكن حتى معناها 2009. ما وقفش، ما وقعش حتى خلل، لكن الحقيقة هذايا كان معناها على حساب مجهود ومجهود كبير بذلته الاطارات والاعوان تاع المؤسسه. علاش؟ خاطر هاو نقول لك معناها العدم المباشر هذا يخلق وضع صعيب شوية في العمل، عملية التواصل. نبعثوا معناها خاطر القرار والامضاء والالتزامات المالية للشركة والتعهدات المالية للشركة ترجع كلها للرئيس المدير العام. معناها في الاخر القرار النهائي يرجع الرئيس المدير العام. بطبيعة الحال بعد معناها اذا كان ثم مصادقات ولا حاجة معناها على مساهمات جديده، ثم هياكل قرار اخرى، لكن ما تمر للهيكل القرار هذيك الا ما يصادق عليها او يوافق عليها او يقراها الوثيقة هذيك معناها الرئيس المدير العام. الحقيقة كانت العملية بطيئه جدا، وهنا اللي ربما اني هذا اللي معناها تو من خلال نقاشي مع. معناها مع الاطارات والاعوان تاع الشركه، يقول لك معناها الحقيقة ولا عندنا ضغط، كانت عملية معناها la réactivité، معناها عملية رد الإجابة على المطالب ولا على المساهمات ولا مطالب المساهمات ولات الحقيقة أكثر بطء، إجابات الشركة ولات كلها أكثر بطء، أكثر بطء، لأن العملية من سليانة تمشي لتونس وبعد ترجع لسليانة، donc كانت أكثر بطء. حسيلو هذا تقريبا معناها بعض خواطر وكهو، معناها باش باعتباري اني تو ادارة عامه، اول مرة ادارة عامه، معناها الحقيقة ما عذرتني معناها الاخيان، عذرتهم في التحرك هذا. على كل حال كل من نوصيهم به هو معناها تبقى ديما معناها المؤسسة هي الاعتبار الاول وهي فوق. نأكد انخراطهم التام، انخراطهم هو هذا غيره، هو كانوا ينجموا يرقدوا، كان كل واحد يشد بيروه وكان ينجموا يرقدوا، mais هو انخراطهم التام في عملية الحقيقة معناها في اهداف الشركه، في عملية تنموية في الجهه، هو كلهم ولاد الجهة وكلهم يغيروا على جهتهم وكلهم يحبوا على جهتهم ويحبوا معناها يعملوا حويجات ملموسه، والحقيقة زاد يحبوا يحافظوا على مكاسب الشركة اللي مؤسسة معناها شركة تنمية استثمار الشمال الغربي تقريبا كانت هي عميده مؤسسات الاستثمار في تونس كلها. الحقيقة الصورة هذه هما غايرين عليها، ما يحبوهاش تتمس. طيب، تقريبا هذا هو معناها تو اللي 9 شهور معناها مرت وما ابداش رغبة وما ابداش عمل. هو نقول لك والعمل هو ثم دافع باطني يتجاوز كل. اذا كان الدافع الباطني هذا كي مش موجود راهو الاشياء الاخرى الكل ما تنفعش. 9 شهور الحقيقة ما لمسناش انه ثم معناها دافع باطني باش ينخرط في النشاط نتاع المؤسسة هذه. وكما ذكر بكري بعض الخيان معناها في البعض، راهو احنا ماناش طالبين عبد مش يورينا العمل نتاعنا، احنا طالبين فقط مسؤول. معناها اني نتصور، تصوري هذايا توا، معناها انه يدفع la synergie، يطور la synergie، يعني يطور انسجام العمل في المؤسسه، ثم يحمي المؤسسه، ثم يفتح افاق اخرى ويطور من اساليب العمل. حسن الهمامي، موظف بشركة البعث العقاري الصناعي للشمال. نحن نحب حاجة واحدة من السيد رئيس المدير العام، كان قادر باش يباشر المهام نتاعو بالمقر الاجتماعي للشركة هذه اللي هي مقرها مع مقر شركة التنمية والاستثمار للشمال الغربي، يتفضل، مرحبا بيه. احنا رانا نحبوا نخدموا، ماناش معناها مطالبنا مادية ولا مطالبنا هي نحبوا نخدموا وننهضوا بجهتنا، نحبوا على الاستثمار ونحبوا ننميو للاستثمار في الجهة نتاعنا ونحبوه يكون متواجد معنا. نحبوا انسان فعال. نحبوا انسان اللي معناها قادر باش يسير المؤسسة ذي ويرجع لها هيبتها ويرجع لها معناها قيمتها، تبقى مشاعه في الجهة على الصعيد الجهوي وعلى الصعيد الوطني. بالنسبة لشركة الشمال البعث العقاري الصناعي للشمال الغربي، هذه الشركة حديثة العهد تواجه في صعوبات. السيد هذايا من اللي جاء من جويليا 2011 ما قدمش الإضافة للشركة هذه معناها، وحتى باش يطلع على الدوسيات نتاع الشركة يطالبنا باش احنا نصوروا له ونهزوا له لتونس، وهو ما يجيش لهنا ويطلع على الشركة هذه في مقر الشركه. احنا طالبين منه كان قادر باش يكون متواجد معنا ونخدموا معاه، sinon الوزارة اللي عينته تشوف فيه معناها ما تشوف فيه معناها تتوجه في مكان اخر. والشركة والشمال الغربي الكل راهو فيه رجال معناها قادرة باش تسير الشركات هذه وباش تنهض بجهتها الكل. نحن أعوان وإطارات شركة التنمية والاستثمار للشمال الغربي وشركة البعث العقاري الصناعي للشمال، قررنا اليوم أن نحمل الشارة الحمراء احتجاجا في مرحلة أولى وتمهيدا لإضراب عن العمل، وذلك لعدم المباشرة الفعلية للسيد الطاهر بن حتيرة الرئيس المدير العام لمهامه بالشركتين، حيث أنه منذ جويلية 2011 ما جاش أكثر من 5 مرات وما باشرش مهامه. احنا حاجتنا به لهنا في ال siège نتاع الشركه، حاجتنا به يتحمل مسؤولياته، حاجتنا به يكون معانا في كل شيء. مش هو شاد تونس غادي كما قال الشركة راهو في سليان. حاولنا le maximum ان نغطوا هالفراغ هذا. Pourtant يوميا les promoteurs وينو ال PDG، وينو ال PDG، وينو ال PDG. حاولنا نقوموا بواجبنا، بالعكس يعني مجهودنا ضاعف اكثر حتى من 2010، 2009، mais مش نبقوا نغطوا عليه tout le temps. معناها مش نبقوا احنا نغطوا على المهام نتاعو وهو ماهوش هنا. هو سليانه ما جاه كان 4 مرات في ظرف 9 شهور، من 31/12/2011 السيد ما جاش وما باشرش.